السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد الويبينار في اطار ديجيتال، plus exactement في اطار la publicité sur Facebook. Donc le thème ديالنا هي pourquoi cibler la communauté ديالنا existante sur les réseaux sociaux. من بعد غادي نشوفوا comment créer une publicité sur Facebook et sur Instagram. وفي الاخر غادي نشوفوا comment on peut inclure كيفاش يمكن ندخلوا لا كوميونيتي ديالنا الناس اللي كيلايكيو لا بيج ديالنا actuellement في لو سيبلاج ديالنا ديال فيسبوك. دونك اول حاجه pourquoi cibler la communauté lors des campagnes sur les réseaux sociaux. علاش هو مهم اننا نسيبليو الناس اللي ديجا كيتبعونا sur Facebook. دونك فهي حاجه بسيطه للغايه. حنا كتكون عندنا اون كوميونيتي اللي كومبوزي دو بزاف ديال لي ممبر. باش كنديروا اون بوبليسيتي ديالنا سور فيسبوك عاديه فهي كتخرج لواحد فئه قليله من هذيك لا كوميونيتي اللي عندنا. الفئه هذه كتسمى اون اودينس نون فيرال. فباش كتجي هاد الاودينس هذه كتخرج لهاديك لا بوبليكاسيون كتفاعل معها الانتراجي معها. دونك كتبدا تخرج لي زامي ديالهم لا فامي ديالهم sur فيسبوك. هاد لودجونس هادي اللي متكونه من الاصدقاء ديالهم sur فيسبوك كتسمى لودجونس فيرال. والمجموع ديال هاد لي دو اودجونس نون فيرال و اودجونس فيرال كتعطينا لودجونس اورغانيك. وهاد لودجونس اورغانيك فهي كتشمل هي ان بورسنتاج قليل من لا كوميونيتي ديالنا. دو لانتيري اننا في لي كامباني ديالنا sur فيسبوك نديرو ان سيبلاج اللي تكون فيه هاد لا كوميونيتي هادي كامله، حيت هما ديجا كيكونوا دي بيرسون اللي انتريسي بار لاكتيفيتي واللي كيعرفونا. و دونك il est intéressant اننا نوصلوا لهم هاد لي بوبليكاسيون ديالنا. ابخي غادي نشوفوا شنو هما لي زيليمون اللي كيكونوا هما اللي كيكونوا لي فاريانت ديال لامبلور ديال هذيك لودجونس ديال واش كتكون كبيره ولا صغيره. اول حاجه هي لا فاصون دون لي فيزيتور انتراجيس افيك لو كونتون ديال باش واش كنديروا اون بوبليكاسيون واش الناس كيتفاعلوا معها بزاف او لا. ثاني حاجه هي لا كاليتي ديال هذوك لي بوست اللي كنديروا. فخصكم تعرفوا ان بحال دابا لي زيماج الا كتكون فيهم مكتبه بزاف في فيسبوك كيسانكشوني هاد القضيه وما كيبيناش الناس بزاف. دونك من الاحسن ما ديروش بزاف ديال الكتابه في لي زيماج ديالكم اللي كتبوستيو باش توصل ان ماكسيموم دو بيرسون. ثالث حاجه هي لو شوا ديال النهارات و لي زورير اللي كتبوبليو فيهم. فمن الاحسن انكم تفافوريزيو من 9 الصباح حتى 9 ديال الليل، باسكو الا غادي ديروا اون بوبليكاسيون ا 3h 4h دو ماتان ما قليل ديال الناس اللي غادي يشوفوها، ما كيكونش بزاف ديال الناس اللي كونيكتي في ديك الساعه. دونك دابا نشوفوا كومون كريي اون بوبليسيتي sur فيسبوك. كيفاش كيمكن لكم ديروا اون بوبليسيتي على فيسبوك. اول حاجه كيخصكم تكريو ان كونت على بيزنس ماناجر. فهذا هو لو ليان ديالو، كتدخلوا لهذا لو ليان وكتكريو لو كونت ديالكم، كتدخلوا المعلومات ديالكم، كيطلب منكم الاسم، لادريس، نيميرو التليفون، كتدخلوا هاد المعلومات كاملين. موراها كيخصكم تكريو في قلب هاد بيزنس ماناجر ان كونت بوبليسيتير. وكيفاش غادي ديروا لهاد لو كونت بوبليسيتير؟ كتدخلوا البيزنس ماناجر، كتمشيو لهادوك 4 ديال الشريطات اللي فوق تكليكيو عليهم، بعد كتكليكيو على بارامتر دونتربريز. موراها كديروا اجوتي اللي في رقم 3 كديروا créer un compte publicitaire. après كتخرج لكم هاد لا كاز كديروا السميه ديال لو كونت بوبليسيتير ديالكم ومن بعد كتكليكيو على سويفون. موراها كيسولكم واش هاد لو كونت غادي تكريوه لا سوسيتي ديالكم ولا اون اوتر انتربريز. دونك كديروا لو شوا الاول اللي هو ماي بيزنس. موراها كديروا كريي. par la suite كيقول لكم انكم خاصكم تاتريبيو دي بيرسون كيكونوا دي كونت دو بيرسون لهاد لو كونت بوبليسيتير. فكتسيليكسيونيوهم بحال دابا انا خارجه اون بيرسون سيليكسيوني خارجه السميه ديالي وكتبركوا على هذيك جيري لي كامباني. تبركوا عليها باسكو هي ما كتكونش سيليكسيوني بار ديفو، خاصكم تسيليكسيونيوها
وابخي كديروا افيكتي كتبلكوا على افيكتي. دونك فوالا دابا حنا كرينا لو كونت بوبليسيتير. مرة ما كرينا هاد لو كونت بوبليسيتير خاصنا نليو هاد لو كونت هذا لا باج ديالنا. كي غادي نديرو غنعاود نمشيو للبيزنس ماناجر نديرو هادوك 4 ديال الشريطات encore une fois paramètres d'entreprise et غنسيليكسيونيو باج اللي كنا في رقم 3 غنبركو على اجوتي ونديرو اجوتي اون باج. من بعد تخرج لنا هاد لا فينيتر هادي خصنا نديرو فيها السميه ديال لاباج ديالنا اولا لو ار ال ديالها. الا درنا سميه وما خرجش نديرو لو ار ال باش نكونوا سور انها تكون لاباج ديالنا. موراها نكليكيو على اجوتي اون باج. دونك فوالا دابا عندنا لو كونت بوبليسيتير كريي و il est lié la page ديالنا. دونك دابا pour créer une publicité غنعاود نمشيو للبيزنس ماناجر هادوك 4 ديال الشريطات. هاد المره غادي نمشيو للجيستيونير دو بوبليسيتي. موراها غتخرج لنا هاد لا فينيتر هادي نبركو على كريي. après عندنا بزاف ديال لو شوا ديال لي زوبجيكتيف ديال لي بوبليسيتي. la plus intéressante لينا هي الانتراكسيون. الا كتكون بوبليسيتي نورمال وكيكون لوبجيكتيف ديالها هو ان الناس يشوفوا هاد لا بوبليسيتي يشوفوا هاد لا بوبليكاسيون اللي درنا ويانتراجيسيو معنا سوا بار دي كومونتير سوا بار دي لايك سوا بار دي بارطاج. دونك ملي كنكليكيو على الانتراكسيون كنهبطو شويه لتحت كيعطيونا واحد لا زون نكتبو فيها السميه ديال لا كامباني بحال دابا انا دايره لا تيست توتو وموراها نديرو كونتينوي. ملي كندير كونتينوي كيخرجوا لنا هاد لي فينيتر هادو كنعاود نديرو اون اوتر فوا سميه ديال لا كامباني اللي هي كتبان فيها انا تيست توتو. بعد كيعطينا لو شوا ديال لا زون جيوغرافيك و بار ديفو كيخرج لنا ماروك. حنا من الاحسن كندخلو نكونو بلو بريسي ونديرو المدينه اللي حنايا فيها اولا لي فيل اللي حنا كنسيبليوهم. من بعد كنديرو لاج الفئات العمريه اللي حنا كنسيبليوهم بحال دابا انا درت ما بين 20 و 55 عام. نشوفوا حنا شكون باغي نسيبليو كنختاروا واش فام ولا ام. ومن بعد كتخرج لنا لتحت واحد لوبسيون ما كتكونش هي ديجا سيليكسيوني فكنسيليكسيونيوها باش كنديروا لي سونتر دانتيري. بحال دابا انا كتبت نوتريسيون كيمكننا نزيدو بيان اتر كيمكننا نزيدو سبور نزيدو كاع هادوك لي تيم اللي الناس اللي كنسيبليوهم حنا بغيناهم يكونوا انتريسي ليهم. من بعد هادو لي بلاسمون هو فين هاد لا بوبليسيتي هادي غادي تبان. هي بار ديفو كيكونوا هما مسيليكسيونيو بلاسمون اوتوماتيك فمن الاحسن اننا نديرو لا سيليكسيون ديالنا بوحدنا. دونك عندنا دي بلاسمون سور فيسبوك كاين يا اما في لو فيل داكطواليتي ديال فيسبوك وبحال اللي كتشوفوا في انستغرام سا باس بار ايسي كنسيليكسيوني واش بغينا يكون حتى في انستغرام ولا لا. فعندنا تحت في فيل داكطواليتي فيل دانستغرام عندنا لي فيديو فيسبوك لا كولون دروات. فلي ميور امبلاسمون هما هادوك جوج الاولين فيل داكطواليتي وفيل انستغرام. après كاين aussi كيمكنلهم يخرجوا sur messenger sur les stories ولا في les vidéos. donc voilà. après كنزيدو نهبطو شويه في لا ميم باج كيخرج لنا البلاصه اللي كنديرو فيها لو بودجي اللي باغيين نديرو لهاد لا كامباني شحال ديال الفلوس باغيين نميزيو في هاد لا كامباني. فهذا كونترول دو كول الاول سي لو كو بار كليك شحال ما بغيناش نفوتو في لو كليك و بار ديفو ما كيكونش دايرو مي من الاحسن نديروه كوم سا ما كيبقاش يكونسومي يطلع لنا في هذاك لو بودجي بزاف كيبقى ديك لو كو بار كليك كيبقى بلافوني ما كيزيدش على داك لو بلافون اللي درنا له. ابري لو بودجي جلوبال كيكون عندنا اما بودجي جلوبال يا اما بودجي كوتيديان. دونك من الاحسن نديرو بودجي جلوبال بو اوبتيميزي لي كو ديال لا كامباني. من بعد كنديرو لا دات وقتاش بغينا هاد لا كامباني تبدا وقتاش بغينا تسالي وحتى الساعه وقتاش بغينا تبدا وقتاش بغينا تسالي. ومن بعد كيخرج لنا
كي خرجنا هاد لو كالندريي تو ما كيكونش سيليكسيوني باغ ديفو كتكون سيليكسيوني هذيك ديفوزي لي بوبليسيتي طول طون حنا كنكليكيو على ديفوزي لي بوبليسيتي سولون ان كالندريي كيخرج هاد لو كالندريي خاوي وحنا كنديرو لي زورير اللي بغيناهم دونك فوالا بحال اللي قلت لكم توطالور من الاحسن نبداو 9 دو ماتان نساليو مع 9 ل 10 ل 11 ماكسيموم نحاولوا نشوفوا هذوك السوايع اللي كيكونوا فيهم الناس فايقين بحال دابا في الويكاند نقدروا نزيدوا حتى ل 12 مي وسط لا سيمين ما نفوتوش ل 11 بعد كنكليكيو على كونتينيي دونك ابري كيعاود يعطينا نكتبوا السميه ديال لا كامباني اللي كاتبه فيها انا تيست شوتو و ايدنتيتي هادو الا ما كانوش لي باج كيخرجوا لكم اوتوماتيكمون كتبركوا على هذيك لا فلاش اللي في الجنب لي باج فيسبوك وانستغرام وكتسيليكسيونيو لا باج ديالكم من بعد لتحت كتكون عندكم سيليكسيوني اون بوبليكاسيون ملي كتكليكيو عليها كيخرج لكم هاد لو طابلو اللي كاين على اليمين فيه لا ليست ديال كاع لي بوبليكاسيون اللي كاينين في لاباج ديالكم دونك كتسيليكسيونيوها بحال اللي شفتوا الفوق كاين باج فيسبوك وحده انستغرام باج فيسبوك كيخرجوا لي بوبليكاسيون اللي دايرين في فيسبوك باج انستغرام كيخرجوا لي بوبليكاسيون اللي كاينين في انستغرام دونك كتسيليكسيونيو لي دو وكتكليكيو على هاد الكونتينيو اللي كاينه لتحت موراها كتخرج لكم افيشي هذيك لا بوبليكاسيون اللي كليكيتو عليها فانا تيستيت بهادي اي كيمكن لكم تزيدوا ان بوطون فهاديك اجوتي ان بوطون هذاك لو بوطون كيدير اون اوتر باج هادي الا كان عندكم ان سيت ويب اللي بغيتو الناس يمشيو ليه كتزيدوا لو لين ديال هذاك لو سيت ويب فهاد اجوتي ان بوطون كيعطيكم ان شامب بور ميتر لو لين كديروا سيليكسيوني ابري كديروا هاد كونفيرمي هادي اللي تحت انفير وصافي كتكون لا بوبليسيتي ديالكم اون بلاص ملي كتكون اون بلاص كتاخد شويه ديال الوقت واحد 2 ولا 3 زر عاد كتلونسا لو طون اللي فيسبوك كيفيريفي ان كاع لي زيليمون اللي درتيوهم فهما مقادين ما درتو حتى شي ايرور حتى شي حاجه اي سي تو دونك هضرنا في الاول على لامبورطونس ديال اننا نسيبليو لا كوميونيتي ديالنا ديجا اكزيستونت فهاد لا بارتي هادي نوريكم كيفاش تسيبليو هاد لا كوميونيتي دونك ملي كنا في لا بروميير بارتي باش هضرنا على لودجونس اللي كانت هي لا بروميير بارتي بور كريي لا بوبليسيتي قبل ما تكون هذيك بور سيليكسيوني لي زون جيوغرافيك كاينه كري اللي هي دابا انكادري اون بلو نكليكيو على هاد كري كتخرج لنا اودجونس بيرسوناليزي ولا اودجونس سيميلير كنكليكيو على اودجونس بيرسوناليزي مرة كيخرج لنا الطابلو هذا اللي على اليمين كنختاروا فيه باج فيسبوك كنكليكيو عليها كيخرج لنا الطابلو هذا فيه كتخرج لا باج ديالنا باغ ديفو كنعطيو سميه لهاد لودجونس هادي بحال دابا انا سميتها ما كوميونيتي اي كنكليكيو على كريي اون اودجونس ومن بعد كنكملوا لي زيتاب بحال اللي شفناهم قبل ديال اللي كنسيليكسيونيو فيهم لي سونتر دانتيري كنسيليكسيونيو لور ايتترا كنكملوا عادي دونك انا درت لكم هاد القضيه هادي بور اجوتي لودجونس ديال لا كوميونيتي اكطويل ديالكم دونك فوالا كنتمنى استفدتيو من هاد لا فيديو الا عندكم اي كيسيون اولا الا جربتيو هاد لي زوتي وما خدمتلكم شي حاجه vous pouvez contacter على la messagerie de Facebook حنا on est très réactif نجاوبكم في أقرب ما يمكن. Merci.